من يسولف احنا عملكم الحق، احنا جاودنا النقل على زينة وعلى العوجه، وهاي هذا مجتمعنا هيك. اسمعني، خلنا نسولف لك، خلنا حاكيك ابو بارك الله فيك، اعطينا مجال بعد خالد ضد اللي ورا. احنا بالنسبة لنا هاي الارقام اللي جاي تطلبونها، عم عندنا قتل متعمد وميت، مع احتراماتك لا حد يصيح. هسه نكمل عمي. هاي الارقام اللي جاي تطلبونها اوال الفريجات، سمعوا بيت خليفة عمامنا قاعدين. هاي الارقام عمي، احنا صارت عندنا صار قتل ويانا عم اخذ 100 سددنا 75 قتل متعمد طبينا لاهله. خالي نقول لك وفا، هاي الناس مو طير عمارة حتى لو تاخذ علينا. احنا اهل العمارة باكر توقف على قليطه بالقياره 28 توصل. لا انا لا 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 قليطه، لا خالي، لا دقيقة، لا لا خالي، لا بخدمتك، لا قليطه مو ببغداد، قليطه مو ببغداد، لا لا قليطه مو ببغداد. باكر قليطه راح بديانه وطلع سند قال لك ابويا هذا مو ابي. لا عمي هذا حق الله، لا اعطونا مجال. لو انتم راضين بالفصل تبي مو راضين شدوا رايتكم عشان عدل مولاي. احنا سيدنا مولاي خالي يا لا لا انا ما راضي بهذا الفصل. عصابة 27 مليون عمارة علي، عمارة علي 27 مليون. علي من على صوره في الموبايل 27 مليون، شارع عينه تريد لك تطيحها.